بكل الحب والود، مساء الجمال والورد عليكم. أهلا بيكم في حدوتة جديدة من حواديت الحب. الحدوتة النهاردة مختلفة. بكرة اليوبيل الذهبي لعيد الحب المصري اللي أسسه الصحفي العظيم الراحل مصطفى أمين. العالم كله بيحتفل بعيد الحب مرة واحدة، إلا المصريين بيحتفلوا مرتين. الحقيقة إنها مش مجرد فكرة، ده هدف نبيل. والغريب أن ورا تأسيس عيد الحب المصري قصة غريبة. السبب ورا تأسيسه جنازة. تعالوا أحكي لكم عن اللي حصل من 50 سنة لما زينت صفحات الجرايد والمحلات المصرية الفكرة اللي أطلقها مصطفى أمين، واتسابقت الصحف على نشرها وتنفيذها بطرق مختلفة. هقول لكم نصاً فكرة مصطفى أمين اللي كتب وقال: نريد أن نحتفل في يوم السبت 4 نوفمبر لأول مرة بعيد الحب، حب الله وحب الوطن، حب الأسرة وحب الجيران وحب الأصدقاء وحب الناس جميعاً. فنحن في حاجة إلى أن نعيد الحب إلى بلادنا، وبذلك نعود إلى أصالتنا. فقد كان يضرب المثل بحب الأسرة المصرية وترابطها، وبحب القرية المصرية واتحادها، وحب الشارع المصري وتضامنه وتآخيه، وبحب الحارة المصرية وشعور كل فرد فيها إنه جزء لا يتجزأ منها. هذا الحب سوف يعيد إلينا كل فضائلنا ويبعث كل قيمنا. يوم كانت النخوة طبعنا، والمروءة ميزتنا، والشهامة صفتنا، والصداقة والفروسية والإخلاص والتضامن والتسامح من سماتنا الأصيلة. هذا هو نص الفكرة كما كتبها مصطفى أمين من 50 سنة. نص يعكس مبادئ يريد إعادة إحيائها، وروابط أراد تقويتها، وقيم يؤكد على تثبيتها. الفكرة ما كانش هدفها الحبيبة، الفكرة كانت دعوة عامة لكل الشعب والشارع المصري عشان نسأل على بعض ونود بعض ونساعد بعض. مصطفى أمين كتب ده وكأنه شايف السرعة اللي هنعيش فيها والعزلة اللي هنبقى جواها. سرعة وعزلة أفقدتنا الكثير من مشاعرنا الإنسانية. الجميل وقتها إن الشعب والشركات استجابوا لدعوة كاتبنا الكريمة، وابتدت أماكن كتيرة تنظم فعاليات لنشر الحب ومساعدة الناس كوسيلة للتعبير عن الحب النقي في قلوب المصريين لبعض. بس القصة اللي كانت سبب ورا الفكرة والدعوة دي قصة فيها شجن. سنة 1974 وفي حي من أحياء القاهرة النابض بالحياة المعروف بجدعنة أهله وشهامتهم الشديدة، كان كاتبنا مصطفى أمين موجود هناك في حي السيدة زينب وشاف جنازة. لكن المشهد كان غريب على الشارع المصري وقتها، فالجنازة ما كانش ماشي فيها غير 3 رجالة بس. استغرب مصطفى واندهش، ازاي كده؟ فسأل الناس مين المتوفى، فقالوا راجل عدى 70 سنة، بس لا كان بيحب حد ولا حد بيحبه. اتأثر جدا، ودي كانت الحدوتة ورا دعوته لنشر الود والسلام وتقوية روابط الحب بين الناس وبعض. فالنهاردة اسمحوا لي تبقى الحدوتة عننا، عن المصريين ولاد البلد الجدعان المتفائلين المعروفين ببحثهم عن السعادة والرضا في الله، اللي مفيش حد ينافسهم في حبهم الكبير لبلدهم مهما حصل، ودايما فخورين بكونهم المصريين أحفاد الفراعنة. الشعب اللي كان زمان الخميس الأول من كل شهر الشوارع كلها تبقى فاضية والعائلات متجمعة حوالين الراديو مستنيين سوا رفع الستار في حفل أم كلثوم الشهري. الشعب اللي في همه طلع أفضل ما عنده، مسك في بلده وثبت في أرضه. إحنا الشعب اللي كان الوبا فيه دور برد وماشي في البلد، وربنا يسلم الجميع. واللي بيتعب جيرانه بتشتري له احتياجاته وتوصلها لحد بيته، والمحتاج يروح للدكتور بيغامروا بكل حاجة، المهم حبايبهم. شعب في عز ما العالم كان بيقول أنا ومن بعد الطوفان، هو الشعب اللي قال الناس لبعضها والأعمار بيد الله، والمكتوب على الجبين لازم تشوفوا العين. إحنا الشعب خفيف الدم العشري البشوش، إحنا اللي بندور دايما على المنحة في قلب المحنة، إحنا اللي قديش مهضومين، إحنا اللي بنقول القلب وما يريد، وإحنا الحنينين مهما الزمن جفانا. وأنا بجهز الحدوتة قلت خليني أدور إزاي الشعوب التانية بتشوفنا. لقيت حد كاتب إن المصريين مر عليهم آلاف السنين وعدت عليهم ثقافات من كل أنحاء الأرض،
في منهم اللي قدر يمس المصريين ويأثر فيهم، بس مدى تأثيره لا يتجاوز شوية كلمات في حياتهم. التاريخ العالمي يشهد على إن الإنسان المصري أخذ من كل ثقافة أجمل ما فيها، وحافظ على أصالته وشهامته. حد سأل بتعرفوا المصريين إزاي؟ الإجابات عننا كانت مبهرة. حد قال لما دوخ وقع من طولي ولاقي حد جنبي بيحاول يساعدني بأي شكل ما بيطلعش غير مصري. وحد قال مرة صادف وأنا في مصر قعدت على قهوة بلدي ودخل واحد وقال يا رجالة أم فلان جارتنا اتنقلت للمستشفى والمصاريف غالية. فالمصاريف اتجمعت في 5 دقايق، واللي فيهم كلم أهل بيته عشان يزوروها، دي الناس لبعضيها. واحد قال مفيش زي المصريين في تقفيل دماغهم. والله لما قفلت معاهم خدوا سينا عافية ذوق أدب دم، كله للأرض عند المصريين. المصريين لما واحد يرمي إفيه 10 يردوا عليه وهم ما يعرفوش بعض أصلا. المصريين اللي بيهونوا على غيرهم، اللي الكرم طبع أصيل فيهم. في زمن بقت فيه المشاكل بوست على الفيسبوك، والحياة شوية صور على الانستجرام، وواجب العزا تعليق، والمعايدات استيكر، وعلاقات بتبدأ بقبول طلب الصداقة وتنتهي بالبلوك المتين. ولأن كل حاجة سلاح ذو حدين، تعالوا نستغل ده لصالحنا ونجدد دعوة كاتبنا الكريمة ونجدد الحب في قلوبنا. الدعوة طالعة من حواديت الحب ليكم. دعوة بسيطة، كل واحد فينا يختار 5 من أصدقائه أو من عيلته أو من معارفه، 5 يقول لهم شكراً على حاجة فرقت معاه في حياته، و5 يعبر لهم عن معزتهم وغلاوتهم، و5 نسأل عليهم بقالنا كتير ما سألناش عنهم. ابعتوا رسالة، اتكلموا في التليفون، ولو في وقت للزيارة يبقى عظمة. واستنوا رسائل من راوية حواديت الحب تشكركم وتعبر لكم عن غلاوتكم وامتنانها ليكم. كل سنة وانتم طيبين وفي حفظ الله متصانين. عيد حب سعيد علينا كلنا. هستنى تقولولي لما نشرتوا الود والحب رجع لكم ازاي. مستنياكم.